عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 29/3/2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب الناسداك الدي اكس واي. طبعا على الدي اكس واي لو تفتكر الاسبوع السابق قلت لك السعر اوريدي بيتم تداوله داخل الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. خليني اوريها لك. قلت لك انا ما فيش اي مانع عندي اثناء افتتاح الاسواق ان احنا نشوف السعر بيعمل تراجعات، لان هو ياخد القاع اللي موجود هنا. لو السعر اغلق تحت الجاب اللي انا بشير اليها دلوقتي، الجاب اللي موجوده هنا هتكون هي اخر خطوه للدفاع عن حركه السعر للاعلى، وبالتالي طول ما السعر بيغلق بايجابيه داخل الجاب اللي موجوده هنا، افهم كويس ان السعر هياخد القمه اللي موجوده هنا كدرو اون ليكويديتي لحركه السعر. وبالفعل السعر افتتح هنا، نزل خد القاع السابق والسعر ابتدى يصعد للاعلى. طبعا كدرو اون ليكويديتي القمه اللي موجوده هنا هتكون تارجت. لو السعر قدر يصعد فوق الفوليوم امبالانس اللي موجود على الفريم الاسبوعي، خليني اوريه لك، ده فوليوم امبالانس على الفريم الاسبوعي. لو السعر قدر يطلع ويغلق عليه بناء على شمعه الفريم اليومي، هتستنى عليه ريتست عشان يوديك للانفرجن فير فاليو جاب، ومن بعديها الباي سايد ليكويديتي او القمه الاسبوعيه اللي كانت متسجله هنا. وطالما انا عندي تحيزات ايجابيه للدي اكس واي، اذا لازم تفهم كويس ان اي عمله بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي والى اخره من العملات، كل العملات دي مايله للتحيز السلبي. وبكده ابقى انتهيت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك على الفريم اليومي زي ما انت شايف السعر اتفاعل مع الجاب الانفرجن اللي موجوده هنا. قلت لك وقتها ان الشمعه اللي موجوده هنا مهمه جدا بالنسبه لحركه السعر. مجرد ما السعر اغلق تحت ال 50% من الشمعه دي، قلت لك وقتها ان القاع اللي موجود هنا هيكون درو ان ليكويديتي. وزي ما انت شايف السعر افتتح يوم الاثنين، نزل خد القاع اللي موجود هنا وعمل ريتريسمنت للانفرجن فير فاليو جاب. مجرد ما السعر عمل الريتريسمنت اللي انت شايفه ده، السعر نزل بشكل شارب، حول لي سعر الافتتاح اللي موجود هنا لتشينج ان ستيت اوف ديليفري، واللي بدوره حصل في الشمعه اللي موجوده هنا. السعر رجع للاعلى، التريد لاخر شمعه في التشينج ان ستيت اوف ديليفري، ومن بعدها السعر نزل بشكل شارب وبشكل اجريسيف. وانس ان السعر اغلق في الشمعه اللي موجوده هنا، ودي كانت شمعه يوم الجمعه للاسبوع اللي فات، السعر افتتح يوم الاثنين تريد للانفرجن اوردر بلوك اللي موجود هنا. وزي ما انت شايف الرياكشن اللي كان بقوه للاسفل. وقتها في الاسبوع السابق قلت لك ان السيل سايد اللي موجود هنا، السيل سايد اللي موجود هنا، الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا على الفريم اليومي هتكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وقتها قلت لك دي اخر شمعه كانت يوم الجمعه، يعني ده كان قاع الاسبوع السابق. قلت لك اعمل ميجرمنت بالفيبوناتشي من اول القاع اللي موجود هنا لحد السيل سايد اللي موجود هنا. قلت لك كتارجت وكدرو اون ليكويديتي بالنسبه لي ال 50% من قياس الرينج ما بين قاع الاسبوع السابق للدرو اون ليكويديتي اللي موجود هنا. وبالفعل السعر نزل تريد للابر كوادرانت للميد بوينت، واغلق تحت البوينت 25 ليفل بالشكل اللي انت شايفه ده. طبعا بناء على التحليلات السابقه فانتوا عارفين ان انا عندي تحيزات سلبيه للناسداك، وبالتالي انا مش هستغرب لو انا لقيت السعر زي ما انت شايف اغلق هنا يوم الجمعه افتتح تحت السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. لذلك كتارجتس للاسبوع اللي جاي هيكون السيل سايد اللي موجود هنا، السيل سايد اللي موجود هنا، الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. كل الحاجات دي هتكون درو اون ليكويديتي، او بمعنى ادق الحاجات دي هتكون فاكتور او سبب تخلي السعر ينجذب وينزل للحاجات اللي موجوده هنا. وبمجرد وصول السعر للجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، وبمجرد وصول السعر للجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، هبتدي اراقب واشوف السعر هيتعامل مع الجاب دي ازاي. هل هيتعامل معاها في الشكل البوليش، ولا السعر هيتعامل معاها كانفرجن، بمعنى ان السعر يغلق تحتيها ومن بعدها يستهدف القاع اللي موجوده هنا. ولكن الحاجات دي بالنسبه لي على اللونج تيرم، المستهدفات القريبه لحركه السعر هي السيل سايد ده، السيل سايد ده، الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. وممكن نشوف السعر يبتدي يعمل كونسوليديشن داخل الجاب اللي موجوده هنا، والكونسوليديشن ده على الاقل ممكن يوصل لحد نهايه الاسبوع. طبعا في ناس ممكن تشوف الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، خليني اعمل لك زوم. في ناس ممكن تشوف الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، ممكن السعر ويطلع يعمل لها درو او يطلع يستخدمها عشان ينزل يجيب المستهدفات دي. السعر مش محتاج تماما ان هو يوصل للجاب اللي موجوده هنا، او بمعنى ادق في ناس مستنيه ان السعر يوصل للجاب السلبيه اللي موجوده هنا وتبتدي تفكر في بيرش سيت اب او سيت اب بيعي استهدافا للسيل سايد ده، السيل سايد ده والجاب الايجابيه اللي تحت. لكن السعر مش هيعمل ده. وبمجرد ما السعر ينزل ياخد السيل سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا، هراقب الرينج اللي موجود هنا. تاني الرينج ده هو عباره عن قاع الاسبوع السابق لحد السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طول ما السعر بيحافظ على الاغلاقات تحت ال 50% من الرينج اللي موجود هنا، افهم واعلم كويس ان السعر هينزل بشكل اجريسيف للسيل سايد ده، ومن بعديها للجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. وبكده ابقى انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على الفريم اليومي لو تفتكر قلت لك الديل اللي موجود هنا ده مهم جدا بالنسبه لي. السيل سايد اللي موجود هنا، السيل سايد اللي موجود هنا،
والسيل سايد اللي عند 4163. كل المستهدفات دي قلت لك دي هتكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر، ولفت انتباهك وقتها لل 50% من الديل اللي موجود هنا. لو تاخد بالك السعر افتتح يوم الاثنين اتريد عند ال 50%، وده اللي انا قلت لك عليه، ومن بعدها السعر نزل استهدف السيل سايد اللي موجود هنا، السيل سايد اللي موجود هنا، وال 4163. وقتها قلت لك ان انا ما عنديش اي انترست للجاب السلبيه اللي موجوده هنا ولا الجاب دي، مش عايز اشوف السعر يعمل لهم درو او يصعد ليهم للاعلى. طيب ليه؟ لان احنا في فيري سترونج بيرش كونديشن، ولما اقول لك فيري سترونج بيرش كونديشن ده معناه ان احنا في ماركت هيبتدي يميل الى اللو ريزيستنس ليكويديتي ران، وفي اللو ريزيستنس ليكويديتي ران الماركت بيميل ان هو ما يعادلش اي بي دي اري موجود في الحركه. وده السبب اللي خلاني اقول لك الاسبوع اللي فات ان انا ما عنديش اي انترست للجابين اللي موجودين هنا، فقط ال 50% من الويك اللي موجود هنا وال 50% من الويك اللي موجود هنا. قلت لك وقتها مش عايز اشوف اي اغلاقات تماما فوق ال 50% من الديل اللي موجود هنا. زي ما انت شايف السعر يوم الاثنين نزل خد السيوله اللي موجوده هنا، ومن بعدها صعد للاعلى عند الميد بوينت او عند ال 50% من الويك ده، سجل قمه الاسبوع، ومن بعدها السعر ابتدى يعمل ريتريسمنت للاسفل. طبعا ملخص حركه الاسبوع اللي فات، مجرد ما السعر اسحب السيوله اللي موجوده هنا السعر اوريدي ماشي في كونسوليديشن. طيب ايه الجديد على الذهب؟ بكل بساطه تاني خليني ارجع للويك اللي موجود هنا، ولكن انا هستخدم الشمعة المرة دي بالكامل. طيب ليه؟ خليني أقول لك. أنا عندي قمة، قاع، قمة أقل من القمة السابقة، والسعر نزل بشكل شارب خد القاع اللي موجود هنا. الشمعة اللي موجودة هنا حاليا بتتعامل معاملة الميتيجيشن بلوك، واللي بدوره يخليني أركز المرة دي على إن السعر ممكن يسحب قمة الأسبوع السابق، ولكن شرط حدوث الحركة دي إن أنا ما أشوفش أي إغلاقات فوق ال 50% من الميتيجيشن بلوك اللي موجود هنا بالشكل اللي انت شايفه ده. طول ما ده بيحصل عندي اذا افهم السيناريو اللي جاي، السعر ممكن يسحب القمه اللي موجوده هنا. كل الاغلاقات لو تحت ال 50% اذا السلسايد الجديد هيكون هو القاع اللي موجود هنا، وهو قاع ال 4098. خليني اشيل دول، وعندي السلسايد اللي موجود هنا، وده الفاينل درو اون ليكويديتي بالنسبه لي على الذهب، وهو ال 3886. كل ده يحصل امتى؟ في حاله ان انا ما شفتش اي اغلاقات فوق ال 50% من الشمعه اللي موجوده هنا. وبالتالي ممكن نشوف الاسبوع اللي جاي السعر يفتح يترد للاعلى، ياخد القمه اللي موجوده هنا كتيرتل سوب ايديا، ومن بعدها السعر يبتدي يعمل دريفتنج للاسفل استهدافا للسيوله اللي موجوده هنا. طيب ازاي هعمل تراكنج للحركه؟ بكل بساطه هعمل جريدنج للويك اللي موجود هنا هو كمان. لذلك خلينا نفترض انا وانت سوا، لو السعر افتتح للاعلى خد القمه اللي موجوده هنا، والسعر ابتدى يعمل دريفتنج للاسفل، مجرد اغلاق السعر تحت ال 50% من الويك اللي موجود هنا يفهمك كويس ان القاع بتاع ال 4098 هيكون درو اون ليكويديتي. وثق تماما لو السعر هينزل لل 4098 السعر مش هيسيب السيل سايد اللي موجود هنا، ولا هيسيب السيل سايد اللي موجود عند ال 3886. وبكده انا ابقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق، وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.